على الأكيد فقدت ملفات عن طريق الخطأ أو عطب ما. هل هي مشكلة؟ نعم مشكلة. مثلا لو عملت فورمات للكمبيوتر أو USB أو بطاقة الأسدي كذا القرص الصلب الخارجي وفقدت ملفات أساسية. أعلم أنك تعلم أنه يوجد العديد من البرامج التي تؤدي هذه الخدمة، ولكن ليس كل البرامج تسترجع الملفات بالشكل الصحيح. منها من تسترجع لك الملفات ولكن الملفات تكون معطوبة أو تالفة، والملفات المسترجعة على الأغلب لن تجدها بأسمائها الصحيحة، بحيث الاسم يتغير إلى أرقام، بحيث سيكون الأمر صعب عليك إعادة ترتيبها وتنظيمها. يجب أن تدخل إلى كل ملف أو صورة أو أغنية أو ملف صوتي أو فيديو حتى تعيد تسميته. متابعي قناة درة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا في فيديو جديد عن برنامج أكثر من رائع. كالعادة قبل أن نبدأ لا تنسوا دعمنا باللايك والتعليق الإيجابي، وأهم شيء الاشتراك. إذا الضغط هنا تأخذكم إلى موقع الختم، نقوم بصفحة التدوين التي نضعها، وأي سؤال كان نحن في انتظار حتى نجيبكم عنه، بحيث وضعت لكم تدوينة عن عملاق استرجاع الملفات المحذوفة من الكمبيوتر. برنامج أكثر من رائع، بحيث وضعت طريقة التعامل مع البرنامج والاستفادة منه أقصى استفادة. المهم يمكنكم تحميل على حسب نظام التشغيل، إما ويندوز أو ماك، فكل ما عليكم الضغط هنا. في حالة ما تريد شراء النسخة المدفوعة فهناك قسيمة خصم تصل إلى 30%، وكل ما عليك عند الشراء وضع هذا الرمز وسيتم تخفيض السعر إلى 30%. أوكي، عند تحميل الملف فكل ما عليك الضغط على نسخة الويندوز أو الماك، تجربة مجانية بهذا الشكل. البرنامج بسيط. عندما نقوم بتحميل النسخة المجانية ستجده 1.45 ميجا بايت، برنامج صغير جدا جدا. عندما نقوم بالضغط هكذا سيحمل مباشرة. أوكي، نحن سنقوم بتغيير مكان الحفظ إلى سطح المكتب. أوكي، بهذا الشكل ستارت. جيد، نذهب إلى سطح المكتب، نجد البرنامج هنا. أوكي، نقوم بالضغط ضغطتين ثم أو أوكي، ثم نقوم بتفعيل هنا إن لم تفعل، ثم انستول، سيتم تثبيته بسرعة. جيد، انتهينا. اضغط هنا سيفتح لنا البرنامج. كما لاحظتم برنامج بواجهة بسيطة سلسة. عند الضغط هنا على زيادة الخطوط تسمح لك بتغيير اللغة إلى العربية أو أي لغة أنت تريدها، فقط بتغييرها. سنختار اللغة الإنجليزية بهذا الشكل، من فرنسية إلى إنجليزية. نفس الشيء سنختار اللغة العربية، نفس الشيء تم تغيير اللغة. كما يمكنك من عمل حساب أو دليل أو دعم وغيرها من الخيارات المتاحة أمامكم. الآن كيف أسترجع الملفات المحذوفة؟ كما تلاحظون هنا على سطح المكتب فسلة المحذوفات فارغة. سأقوم بحذف مجموعة من الملفات المختلفة، منها إكسل، وورد، ملف صوتي، فيديو وغيرها. المهم سأقوم بحذف مجموعة من الملفات بهذا الشكل. ها هي سلة المحذوفات، سنقوم بحذف كذلك نفس الملفات. تذكروا إكسل، باوربوينت، ببليشر، وورد، ويف، ملف تكست. أوكي، غلق. كما تلاحظون الواجهة بسيطة جدا، فيمكنكم استرجاع من USB أو الأقراص كما تلاحظون قرص طرق CD أو غيره، أو يمكنك استرجاع من ديسكتوب، سلة محذوفات أو Select Fold. يمكنك تحديد الملف الذي تريد استرجاع سواء كان في C أو D أو غيره باسمه. أوكي، أول شيء قمنا بحذف ملف من على سطح المكتب. اضغط Start.
لاحظوا هنا قال لك سيأخذ 13 دقيقة. لما أخذ 13 دقيقة؟ على حسب نوعية الملفات التي سيتم استرجاعها سيأخذ منك بعض الوقت، وخاصة إن كانت ملفات بحجم كبير الفحص سيكون هناك فحص عميق جدا حتى يسترجع لك جميع الملفات. كما تلاحظون هنا مباشرة أظهر لي الملفات التي تم حذفها من سطح المكتب، وكذلك التاريخ موجود هنا 31/5/2021. سننتظر إلى أن يتم استرجاع جميع الملفات. قبل أن تنتهي عملية السكان هذا الزر حتى نوقف السكان مؤقتا، وهنا توقيفه نهائيا والرجوع إلى الهوم أو الصفحة الرئيسية. أوكي، ننتظر إلى أن ينتهي. جيد، انتهينا. نضغط على أوكي. سكان كومبليت، تم الانتهاء من عملية السكان. كما تلاحظون كل الملفات تم استرجاعها باسمها، لا تحتاج إلى أن تضيف لها اسم من جديد. وكذلك هنا يضع لك الصور، وهنا الملفات، وهنا الفيديو، ومور يوجد الكثير، إما أوديو، إما إيميل أو ويب. كل هذه الأمور سنتكلم عليها من الموقع الرسمي مباشرة، وهنا جميع الملفات. إذا كنت تريد استرجاع جميع هذه الملفات فكل ما عليك الضغط هنا. بالإجمال الملف الأول عليك تفاديه لأنه ملفات خاصة بسي. كذلك أريد أن ألغي هذا وهذا. أوكي، هناك ملفات أخرى أريد أن أقوم بإلغائها، فالأمر سهل. بعد ذلك نضغط على recovery، أو يمكنك الضغط على home والرجوع إلى الصفحة الرئيسية. نضغط على recovery بهذا الشكل. نحدد المكان الذي سنقوم بالحفظ فيه، إما في أقراص خارجية أو على الجهاز نفسه أو على جهاز ولكن في مكان مغاير. مثلا سنختار الF. أوكي، سنختار new folder، نقوم بتحديد الفولدر كله ونكتب ما نريد. مثلا سأكتب 2023. هذا الملف كنت أقوم بتجربته ونجح معي. بذلك نضغط على recovery حتى يسترجع، وتم استرجاع الملفات. فيمكنك الضغط على مشاهدة الملفات المسترجعة، ستجدها في C. نقوم بفتحها ثم نضغط هنا user PC desktop، يعني الملفات التي تم استرجاعها من ديسكتوب. هذه هي الملفات التي تم استرجاعها أو الملفات التي تم تحديدها. لنفترض أن لدي فلاش ديسك أو بطاقة SD أو أي شيء آخر، فكل ما علي إن كنت في هذه الصفحة أو في هذا المكان أضغط هنا على الصفحة الرئيسية، أضغط بهذا الشكل يعود بي. لاحظوا هنا جهاز USB فارغ كليا، سنقوم بفتحه. لاحظوا فارغ لا يوجد فيه شيء. أريد أن أسترجع الملفات التي كانت فيه، إما بالضغط ضغطتين أو ذهاب إلى ستارت وننتظر. قال دقيقة، سننتظر دقيقة. ملف كان فارغ. لاحظوا الملفات التي ظهرت 2019 2020 ملفات قديمة جدا، استطعت استرجاعها بهذا الشكل كما تلاحظون أمامكم. هذا الشيء جميل جدا. يبحث عن الملفات وأريد أن أقوم بفتح صورة ما. مثلا سأقوم بفتح هذه الصورة بشكل عشوائي، نقوم بالضغط ضغطتين. لاحظوا تم فتح الصورة بشكل عادي جدا، وهذا شيء جيد. ننتظر إلى أن ينتهي البرنامج كليا من عمل استرجاع للملفات، ونعيد استخراج الملفات بشكل عادي جدا. أو كما قلت سابقا يمكنك توقيفها مؤقتا واستخراج الأشياء التي أنت تريدها، أو توقيف كلي. نضغط يس، وبحيث ستظهر لك جميع الصور الموجودة هنا والملفات بالترتيب والفيديو ومور. يوجد أشياء أخرى. إن أردت استرجاع نضغط recovery فقط بتحديد الملف. إن لم أريد استرجاعهم كالعادة نضغط على home ثم هنا return ونعود إلى المكان. فيمكنك عمل recovery from crash computer في حالة ما هناك عطب على جهاز كمبيوتر فيمكنك إصلاح العطب. فهذا البرنامج أكثر من رائع. أوكي، سنقوم بالدخول إلى الموقع الرسمي الخاص بهم. كما تلاحظون هنا
تجد أشياء أساسية، يعني حتى لو تكلمت عن البرنامج ما تكلمت ستجد أنني لم أستوفي حقه، بحيث هذا البرنامج يسمح لك باسترجاع 1000 نوع من البيانات، سواء المجموعة الخاصة بالصور أو الفيديو أو الصوت أو الأرشفة أو البريد الإلكتروني أو أشياء أخرى. يعني هذا برنامج عملاق لاسترجاع الملفات المحذوفة أو الضائعة. حتى إن كانت لديك ملفات معطوبة فيمكنهم إصلاح الأمر. نصائح وحيدة لاستعادة البيانات: لا يمكن فتح ملف إكسل، الأمر راجع إليكم في استعمال البرنامج، فيمكنكم استعمال تجربة مجانية أو الشراء. إن أردتم الشراء هناك كوبون خصم يصل إلى 30% لفترة محدودة، فأسرعوا في شراء البرنامج. المهم إخواني في الله، كان هذا فيديو اليوم، فإن أعجبكم لا تنسوا دعمنا باللايك والتعليق الإيجابي. في آخر كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.